السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أختي نرمين، نسأل الله تكوني في خير وفي نعمة، الله يبارك فيك. سألت سؤال، بتقولي بالنسبة للتوقيت اللي احنا فيه دوت، اللي هو منتصف شهر يناير، شهر واحد. بتقولي عاوزة نصائح في موضوع التغذية، وكم الفترات ما بين التغذية والتغذية الآخر. الله يبارك فيك أخت، الله يجزيك الخير. باختصار كده أقول لك على بعض النصائح، الله يبارك فيك. تمام. لابد طبعا اول شيء علشان انك انت تمشي في عملية تحفيز النحل وتجييش النحل، لابد ان يكون درجات الحرارة اقل شيء من 22 درجة، وانت طالعه 22 24 درجة مئوية 25 درجة مئوية، يعني درجات حرارة معتدلة. لو درجات الحرارة دي مستوفية في البلد اللي انت فيها، تمام، ايا يكن البلد اللي انت فيها ايه، جزائر، تونس، اردن، اي بلد، مصر، تمام. في الحالة ديت طالما الاجواء معتدلة هتبتدي تغذي تغذية تحفيزية، تمام، اللي هي ما بين التغذية والتغذية الاخرى قد ايه؟ تمام، بيكون ما بين التغذية والتغذية الاخرى 3 ايام، تمام. يعني انا النهاردة غذيت، النهاردة التلات غذيت النهاردة تغذية، اجي يوم ان شاء الله يوم الجمعة اقوم مغذي كمان تغذية، تمام. طبعا زي ما احنا قلنا لابد من توفر شروط درجات الحرارة، تمام. التغذية اللي احنا بنقدمها ديت كميتها قد ايه، المقدار بتاعها قد ايه. تاني شيء، معدل السكر للمية قد ايه. اول شيء بالنسبة لمقدار التغذية قد ايه، تمام، مقدار التغذية يكون كمية بسيطة، تمام. يعني خلينا نقول ان خلية في المتوسط 5 براويز، تمام، اديها في معدل مثلا اقل من الربع لتر. خلية 7 براويز اديها في معدل الربع لتر فقط، تمام. طب معدل السكر للمية كام؟ 1 سكر ل1 مية، تمام. الهدف ايه من التغذية ديت؟ الهدف منها، الله يبارك فيك، سواء انت او اللي بيستمع ليا يركز في الكلام ده، الهدف منها ان النحل ياخدها عشان تنشط النحل في السروح والخروج، يجيب كميات حبوب لقاح. الملكة تبتدي تنشط في وضع البيض، وبالتالي النحل يستهلك التغذية ديت في تغذية اليرقات الصغيرة، تمام. في حالة ان النحل فيه كثافة نحلية ممتازة مع الاجواء الدافئة او الاجواء المعتدلة، والنحل هيقوم ببناء الشمع او ينزل زوائد شمعية، كذلك التغذية تساعده على الشيء ده، تمام. اتمنى يكون الصورة ديت واضحة، تمام. واحد بيسمعني يقول لي انا هحط نص لتر، اقول له احنا مش عاوزين نضيق على الملكة. ما تنساش حاجة، او ما تنسيش حاجة اختي او اي اخ بيستمع ليا، خلايانا معظمها فيها مخزون، فيها برواز، فيها بروازين، فيها هلال عسلي، صح ولا لا؟ معظم الخلايا فيها مخزون، والمخزون اللي موجود في الخلايا، المخزون من العسل اللي موجود في الخلايا متختم عليه، صح ولا لا؟ فانا بالتالي التغذية اللي انا بحطها دي بكميات بسيطة، مانيش عاوز النحل يخزنها، انا عاوزه يستهلكها ويتنشط في قلب حبوب اللقاح، وتتنشط الملكات في وضع البيض، والتغذية دي يتم استهلاكها، او الوارد اللي انا بحطه دوت يتم استهلاكه في تغذية اليرقات. ده هدفي، انا مش هدفي تخزين، تمام. اتمنى يكون الصورة واضحة. طب واحد بيسألني او واحدة بتسألني او اللي بيستمع ليا بيسألني، العسل المختوم اللي في الخلايا اشيل التختيم ولا اسيبه زي ما هو؟ والله انا بالنسبة لي وجهة نظر الشخصية، محدش يرفع التختيم من الخلايا في التوقيت الحالي، احنا لسه في نص شهر واحد، تمام. سيبه، النحل لو احتاجه هيفتح عليه مباشرة، النحل مش محتاج منك تفتح له عليه، النحل مختم على العسل عشان لما يحتاجه يفتح عليه ويستهلكه، تمام. النقطة الأخرى، الله يبارك في الجميع، وهي هل أحط مثلا عجينة سكرية في التوقيت الحالي لو الأجواء دافئة، الأجواء معتدلة؟ خلاص، العجينة السكرية الكاندي أتوقع مش هيكون لها لازمة، عشان بس يكون الصورة واضحة للجميع. واحد بيقول لي درجة الحرارة 20 21 وانت طالع للأعلى،
اتكلم طبعا درجات الحراره دي بالنهار، اقول له خلاص عجينه سكريه انت مش في احتياج ليها، خلاياك فيها مخزون مع تقديم التغذيه اللي انت بتقدمها بكميات بسيطه. تمام. النصيحه الثانيه والمهمه، وهي محدش يقدم تغذيه بكميات كبيره او تركيز السكر للميه اعلى عالي. يعني مفيش واحد يقول لي هغذي 2 سكر لواحد ميه، ما ينفعش. ليه ما ينفعش؟ احنا مش عاوزين النحل ياخد التغذيه دي يخزنها في العيون الثلاثيه ويضيق على الملك. احنا عاوزين الملكه تبتدي تضع كميات بيض، نبتدي نجيش استعدادا للموسم ان شاء الله اللي هيخش علينا، سواء تفريغ اصطناعي تقسيم طرود او سواء مواسم العسل. واحد بيستمع ليه يقول لي يا اخي احنا لسه بدري. صح، انا ما حددتش كل البلدان، انا بقول في بلدان معينه اجواءها ابتدت تعتدل. اتوقع الاخ الحسن من الصحراء الجزائريه ده بناء على التعليق اللي كان بيكتبه، تمام، بيقول ما شاء الله تبارك الله الاجواء عنده دفئه، وما شاء الله النحل ابتدى ينطلق عنده في قلب حبوب اللقاح، وربما على القريب هيقسم. تمام، نسال الله يا رب يبارك له. عندنا بعض الاخوان في مصر ربما خلاص على ما قرب الايام القادمه ديت، يعني هم حاليا في المرحله حاليا، تمام، بيربوا ملكات استعدادا للتقسيم، بالاخص منطقه وجه ابلي او الصعيد اللي فيها اماكن دفئه. تمام، ففي اماكن الاجواء معتدله فيها، تمام، بالتالي ما شاء الله بيشغل وبيحفز الملكات وبيغذي. تمام، في اماكن تانية ممكن درجات الحراره عنده لسه ما اعتدلتش. تمام، فاحنا بنتكلم طبعا على الاماكن اللي اجواءها تسمح، واللي الملكات ابتدى تضع بيض ينتج عنه ذكور. تمام، ما هو انت عشان تعرف من اهم العلامات، عشان تعرف ان النحل بتاعك داخل في مرحله التجييش، وعاوزك انت كراجل نحال تمشي معاه خطوه بخطوه، ان تلاقي الملكات ابتدت تضع بيض في الاطار او البرواز او الكادر، تضع في الاعلى مكان الهلال العسلي حضنة ذكور. دي بتكون علامه من العلامات ان الخلايا دي ابتدت تجيش حضنه وتضع بيض ذكور استعدادا سواء للتطريد او سواء للتأسيس. تمام، فانا بالتالي لازم اديها حقها، ان انا اغذيها كميه تاخدها تستهلك التغذيه ديت بكميه بسيطه تغذي اليرقات بيها، مش تملال البراويز كلها. اتوقع الاخ مصطفى كان بيسالني سؤال، اخ مصطفى من المغرب بيسالني سؤال، بيقول لي ان هو عنده بعض الخلايا 4 براويز و5 براويز، وبيسال سؤال بيقول ان هو اطارات المخزون من العسل عنده اللي هو يتركها في الخلايا حجمها قد ايه او الكميه بتاعتها قد ايه. طبعا هو عاوز يتفادى ان يحدث عمليه تضييق على الملكه. تمام، او عاوز يعني اتمنى يكون وصل لكم الصوره، هو مش عاوز يخلي الخليه فيها كميات عسل كتير، بل بالعكس هو عاوز ينشط الخلايا دي. تمام، وبيقول بالنسبه للتغذيه السكريه، لو هو اضاف كميه كبيره ربما تقارب من النص لتر من المحلول السكري. تمام، هل ان النص لتر من المحلول السكري دوت خطأ، ولا صحيح ان هو يضيف النص لتر دوت؟ وبالنسبه للبراويز اللي فيها عسل مخزون عسل تغذيه سكريه، هل يشيلها ويحتفظ بيها ولا ما يشيلهاش؟ تمام، طبعا احنا بنحاول ان انا ادخل الامور كلها في بعضيها لان الامور كلها تخص التغذيه. طبعا بالنسبه للاخ مصطفى الله يبارك فيك، وهو الله يبارك فيك نفس الكلام اللي كنت بقوله للاخت نرمين بالظبط. تمام، وهو الله يبارك فيك تقدم تغذيه بكميه بسيطه برضه. تمام، نفس الكلام 200 مللي او ربع لتر حسب الكثافه النحليه. تمام، طب خليتك فيها بروازين عسل، هل اديها نص لتر؟ لا، ده خطأ. تمام، طب اشيل البراويز بتاعه العسل دي اخزنها بره؟ لا، ما تشيلش براويز، سيب البراويز زي ما هي في الخلايا. تمام، الكوادر او الاطارات اللي فيها عسل سيبها زي ما هي في الخلايا. ولكن لو انت راجل، اتمنى يكون واصل لك الصوره دي، انت كراجل نحال واثق ان نحلك ده ما شاء الله ممتاز ما فيهوش اي امراض،
تمام. فانا في الحاله ديت ممكن ان انا اعمل عمليه توازي. توازي ازاي؟ في خليه فيها 2 برواز عسل، وخليه اخرى فيها كثافه نحليه كبيره وفيها برواز واحد عسل. ممكن اشيل برواز عسل من الخليه الاخرى ادعم بيه الخليه اللي هي فيها كثافه نحليه. طبعا دعم ببراويز العسل من خليه لخليه، او ان انا اوازي خليه لخليه اخرى ببراويز العسل فقط وليس العسل بالنحل. يعني اشيل برواز العسل بس. الهدف ان النحل يستهلكه، يستفيد منه، الكثافه النحليه تستفيد منه. تمام. وبالتالي ادي فرصه للخلايا اللي انا هشيل منها برواز العسل دوت ان انا ادي لها برواز اخر ممطوط او منفوخ فارغ. تمام. تضع فيه حضنه او تضع فيه بيض الملكه، بالتالي ببتدي اعمل توسعه. تمام. فاتمنى يكون الصوره واضحه للاخ مصطفى، الاخت نرمين، اخونا الحسن من الجزائر. تمام. طبعا اي واحد عنده ربما يكون درجات الحراره معتدله، الاجواء مناسبه، تمام، يمشي على المبدا ده. انا عن نفسي الله يبارك في الجميع ونسال الله يا رب يبارك في الجميع، انا ماشي على كده في منحلي، ماشي على نفس المبدا. كل 3-4 ايام اروح مدي تغذيه سكريه. تمام. كميه بسيطه، الاجواء معتدله فانا بستغلها. طبعا قبل ما اي حد يفكر يدي تغذيه ويبتدي يحفز الملكات ويبتدي ينشط الخلايا، لازم أن يكون نحلك خالي من الفروه. عشان ما نعيدش في الحديث كتير، نحلك ما هوش خالي من الفروه، كافح يا اخي. ما تعملش كميات وطلع اجيال من الحضنه تكون مصابه بالفروه، كافح نحلك بالمواد اللي احنا تكلمنا فيها قبل كده بتاعه نصائح شهر واحد. من اهم المواد اللي تكافح بيها ماده الفورميك اسيد. مش متاح عندك فورميك اسيد في بلدك، اشتغل بالسيمول، اشتغل بالمنتول. اوكزيليك اسيد بعد اذن اي احد ما تستخدموش في التوقيت الحالي. النحله او الحشره اللي طالعه عندك او الشغاله لسه ما طلعتش من الشتاء وكبيره في السن، والمعظم او اغلبنا هيلاقي ان في كميات من النحل بتموت امام الخلايا. ده موت طبيعي بالمناسبه، لان الشغالات دي هتكون كبيره في السن خلاص، هتبتدي تموت من قدام الخلايا. وفي بعض الاخوه ممكن يشك ده مرض، في بعض الاخوه ممكن يقول لك طب هل ديت نزيمه؟ ده امر طبيعي طالما اعداد الشغالات اللي بتموت ديت اعداد معدوده او محدوده، ده امر طبيعي لان دي شغالات كبيره في السن من الشتاء. والشتاء خلي بالكم ما زال الله يبارك في الجميع، ما زال لسه احنا في الشتاء، بس هي تحسنت الاجواء شويه. تمام. في جزئيه اخرى الله يبارك فيكم وهي اتكلم فيها. طبعا الاوكزيليك قلنا ما حدش يستخدمه في توقيت الحل لان بجد هيضر النحل، هيضر النحل. تمام. الله يبارك في الجميع، انصح الجميع. تمام. ما تعملش توسعه للنحل وتضيف براويز. تمام. الا لما النحل ينزل لك علامات او زوائد. ويفضل لما تيجي تضيف بعض الاطارات، طبعا يكون نحلك مضغوط وتيجي تضيف بعض الاطارات، يكون الاطارات دي اطارات مبنيه توفر مجهود النحل. واحد بيستمع عليه يقول لي والله ما عنديش اطارات ممطوطه، اللي عندي اساس بس. تمام. اقول له يا اخي ما فيش مشكله، بس ما تحطش اطار اساس وتدي توسعه للنحل الا لما ينزل لك زايده بسيطه، زايده خلينا نقول بمعدل 5-6 سم، تعرف ان النحل فيه نشاط عندك. تمام. اتمنى يكون الصوره واضحه فيما يخص موضوع التغذيه باختصار شديد عشان تكون الصوره واضحه. الله يبارك في الجميع، نسال الله يا رب الخير والتوفيق للجميع، اللهم امين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اخويا الله يبارك في عمرك، نسال الله تكون في خير وفي نعمه. بتقول ما هي الطريقه الصحيحه لادخال البيوت الملكيه على التقسيمات؟ الله يبارك فيك اخويا، الله يجزيك الخير. طبعا فيما يخص بيوت الملكات وانت بتدخلها على التقسيمات، تمام، طبعا بكل تاكيد ان البيوت الملكيه ديت يكون على وشك الخروج. تمام. يعني اما تيجي مثلا الله يبارك في عمرك زرعت ملكات، خلينا نقول ملكات تطعيم او ايا يكن من انواع الملكات، تمام، اللي انت شغال بيها. تمام. البيوت الملكيه دي لما يكون هتاخدها عشان توزعها على الخلايا، ما تاخد البيوت الملكيه دي عشان توزعها على الخلايا، يكون البيت الملكي قدامه 48 ساعه ويخرج
تخرج الملكة العذراء منه، أو 24 ساعة. ما تجيش توزع بيوت ملكية قدامها 5 أو 6 أيام على ما تخرج الملكة. تمام. ما يكون الملكة خلاص، نقدر نقول كده يعني النحالين بيقولوا مبدأ ايه، يقول لك ايه، البيت الملكي محمص، يعني خلاص الملكة العذراء على وشك ان هي تخرج بعد 24 ساعة. اتمنى يكون واصله لك الكلام او فاهم الكلام اللي انا اتكلمه. تمام. البيت الملكي اللي هو بيكون ناقص له 24 ساعة او 48 ساعة والعذراء تخرج منه، بيساعدك كتير جدا، وبيخلي النحل الله يبارك في عمرك يعتني بيه اكتر. تمام. طيب بالنسبة للخلايا اللي انا هدخل فيها البيوت الملكية دي، بكل تأكيد التقسيمات تكون يتيمة. تقسيمات اللي انا ادخل فيها البيوت الملكية تكون يتيمة. ولما اجي ادخل البيت الملكي الله يبارك في عمرك، اثبت البيت الملكي نفس الاتجاه اللي كان موجود فيه قبل كده. يعني فتحة او فوهة البيت الملكي تكون للاسفل. البيت الملكي الطبيعي زي ما انت بتشيل البيت الملكي من التطعيم او بتشيله مثلا من الاطار، ما تيجي تحطه في التقسيمه حطه نفس الوضع. تمام. طب واحد بيسال من الاخوان برضه، طب هل نحط عليه قفص نص كوره ولا ما نحطش عليه؟ لا، ما تحطش، لان هو محتاج عنايه من النحل اللي فيه التقسيمه، محتاج عنايه ومحتاج تدفئه. تمام. فبالتالي ما تقفلش على البيت الملكي، لا اتركه، انت فقط ثبت البيت الملكي في الكادر او في الشمعة، دي اهم حاجة. تمام. الله يبارك فيك جميع ويبارك فيك اخويا. ملحوظة بسيطة، لما تيجي تحط البيت الملكي لازم وضروري تتفحص الخلية، واي بيت ملكي اخر في الخلية تهدمه. ما تسيبش بيوت ملكية غير اللي انت نزلتها بس او اللي انت اضفتها بس. تمام. ده امر ضروري لابد القيام به. كذلك لما تيجي تنزل عذارة، تمام، وتقفص على العذراء، تفتش على الخلية كامل، واي بيت ملكي سواء مفتوح او مغلق تهدم البيت الملكي. طبعا الكلام ده امتى؟ بعد ما طبعا تقفص على الملكة مثلا 24 ساعة او 48 ساعة. لما تيجي تفرج عنها لازم تفحص الخلية الاول قبل ما تفرج عنها، واي بيت ملكي تهدمه وبعد كده تفرج على العذراء. تمام. وانا طبعا ان شاء الله هتكلم على موضوع الملكات باستفاضة اكتر، هو التقسيمات ان شاء الله الايام القادمة باذن الله. نسأل الله يا رب التوفيق للجميع يا رب. وبشجع اي اخ واي اخت نحالة قبل القيام بعملية التقسيم، تربية بيوت ملكية او عذارة والتقسيم عليها، لابد من العمل الشيء ده.